عمرك شفت جنازة مش للبشر، جنازة كاملة للجن؟ وأنا الوحيدة اللي شفتها. جنازة الجن الجزء الأول. لو قلبك ضعيف اوعى تكمل الفيديو. أنا مريم من محافظة المنيا، بيتنا قدام المقابر على طول، والموت عندنا مش غريب. كل يوم جنازة تعدي من قدام باب، صويت وعياط لحد ما اتعودنا عليه. لكن اللي شفته في الليلة دي عمري ما كنت أتخيل إن ممكن يحصل. كنت واقفة قدام البيت بعد نص الليل، فجأة ظهرت جنازة غريبة جدا، كلهم لابسين نفس اللبس، نفس الوش المرعب، ماشيين بانتظام، شايلين خشبة طويلة جدا كأنها مش لجسم بني آدم واحد. عددهم أكتر من 20 شخص، مفيش صوت غير خطواتهم. دخلوا المقابر بهدوء وأنا قررت أراقبهم. مشيت وراهم، لكن قبل ما أوصل كلهم اختفوا فجأة. الكلاب بدأت تعوي بجنون، والهوا حواليا بقى سخن كأن في حد بيقرب مني ويلمس جسمي. قلبي كان بيدق. جريت بأقصى سرعة للبيت، لقيت بابا واقف. بتعملي ايه بره البيت يا مريم؟ قلت له وانا لسه بنهج شفت جنازة غريبة. بصلي وقال لي وهو بيزعق: كم مرة قلتلك ما تخرجيش بعد نص الليل؟ انت مشيتي ورا جنازة جن. الصدمة شلت لساني. جنازة جن دي اول مرة اسمع عن حاجة زي دي. لكن الليلة اللي بعدها كانت بداية الكابوس. صحيت من حلم مرعب كنت فيه وسط المقابر، والجنازة واقعة على الارض والميت بيقول. كان ضخم له قرون، رجليه زي الحصان. قرب مني ونفخ في وشي، وفجأة اتحول لدخان ودخل جوايا. صحيت وانا مخنوقة، رحت اغسل وشي. بصيت في المراية شفته هو مش انا، وفجأة ايده خرجت من المراية، مسكت ايدي وشدتني ليه. كنت مشلولة مش قادرة اتحرك، وهو بدأ يعمل حاجات لحد ما الفجر أذن. اختفى. صحيت وانا منهارة، لكن لما بصيت حواليا لقيت اهلي واقفين بيبكوا، وبابا بيقول: يا بنتي بقالك شهر على الحال ده، بتصرخي وتنامي، ولا دكتور ولا شيخ قادر يساعدك. لو عايز تعرف ايه اللي حصل في جلسة اخراج الجن وازاي اتحولت المقابر لجحيم قدامي، استنى الجزء التاني. واعمل لايك وشير للفيديو ده، واشترك في القناة لو على يوتيوب، واعمل لي فولو لو على تيك توك. وخليك دايما فاكر، الرعب الحقيقي لسه ما بدأش، الرعب لسه بيبتدي.